قد؟ 50. تيجي بجميرة خلها. سجلتم اسمائهم خالص؟ لا. هذا بعد دوام جبت. ماشي. من النادي والله، من النادي زحمة. اليوم جايين نتبرع لأهالينا المتضررين بالزلزال، وهذا أقل شيء نحن نقدمه لأهالينا المتضررين.